احمد الجمال زميلنا في بورسعيد اللي وصل لنا امبارح الفعاليات اليوم الاول. اتمنى انه رصده النهارده يبقى وافي زي امبارح كده. هاتي ما عندك يا احمد. مساء الخير تامر. يبدو أنه أو أن النسبة لن ترتفع عما كانت عليه بالأمس، فقد كانت بالأمس 7%، ولا نعتقد أنها سوف تزيد عن هذا الرقم، لأن الإقبال على اللجان الانتخابية كان ضعيفا للغاية اليوم، وكانت اللجان الانتخابية مكتملة من كل شيء إلا الناخبين. النهارده حصل واقعتين مهمين جدا. عدد من المواطنين في منطقة الضواحي أبلغوا مديرية أمن بورسعيد بأن هناك سيارة ميكروباص يوجهها عدد من مندوبي أحد المرشحين للجان الانتخابية، وبالفعل أرسلت مديرية أمن بورسعيد 5 سيارات من وحدات الانتشار السريع، وأصيب أحد المجندين أثناء مطاردة هذه السيارة. الواقعة الثانية وهو ضبط ضبط مندوب لأحد المرشحين بلجنة السيدة زينب بالسيدة خديجة بمنطقة بور فؤاد، يوجه عدد من الناخبين تم تسليمه عن طريق أفراد الأمن من الجيش الثاني الميداني لقاضي اللجنة، واحتجزه حتى نهاية اليوم، حتى نهاية يوم التصويت. بالفعل تامر انتهت عمليات التصويت، والآن توجهت غالبية اللجان توجهت بالنتائج إلى اللجنة العامة بمحكمة بورسعيد برئاسة المستشار أحمد طلبة، ولكن من الممكن أن نعلن نتيجة اللجنة اللي احنا بداخلها، وهي مقر انتخابي مدرسة بورسعيد الثانوية العسكرية ببورسعيد، ويوجد بها 3 لجان 64 و65 و66. اللجنة الأولى 64، وهي الدائرة مقعد واحد يتنافس عليه مرشحان. المرشح الأول هو محمود حسين من حزب مستقبل وطن، والثاني هو عماد إسحاق ماكسيموس مرشح مستقل. في اللجنة رقم 64 محمود حسين 107 صوت، عماد إسحاق ماكسيموس 39 صوت وباطل 7 أصوات. وفي لجنة رقم 65 محمود حسين مستقبل وطن 127 وعماد ماكسيموس 41 صوت. وفي اللجنة 66 محمود حسين 100 صوت وعماد ماكسيموس 60 صوت، بإجمالي 334 لمحمود حسين من حزب مستقبل وطن، و140 لعماد إسحاق ماكسيموس المرشح المستقل. نذكر السادة المشاهدين أن بورسعيد عبارة عن 3 دوائر وتضم 4 مقاعد انتخابية، ونتابع معا خلال الساعات القليلة المقبلة النتائج الأخيرة في محكمة بورسعيد في اللجنة العامة للانتخابات ببورسعيد برئاسة المستشار أحمد طلبة. إليك تامر. شكرا جزيلا أحمد الجمال من بورسعيد. طيب هناخد الأول زميل الأستاذ عبد الباري مراسل جريدة